اول مرة تصاوبي البسطيله تبعي الطريقة. الشرموله غنخليها لكم لتحت. كنشرمل ال merlan وكندخلو للفران يطيب. من بعد ما كيطيب كنحيد ليه الشوك ونفرتو لقطع اللي يكونوا صغار. من بعد كناخذ القشور ديال الكروفيت مع ورقة السموسه، كنغليهم، كنخويهم على ال vermicelle. كناخذ معلقه الزبدة، معلقه الشرموله، كنشحر الكالامار مزيان. من بعد معلقه الشرموله، معلقه الزبدة، كنشحر الكروفيت، معلقه الشرموله، معلقه الزبدة، كنشحر الشامبينيون اسود والشامبينيون معلب. من بعد كناخذ الشعرية الصينية، كنشحرها في الزيت وفي الشرموله وفي الماء اللي تقطر لينا من الحوت. من بعد كناخذ المكونات كاملين من غير ال merlan، كنخلطهم بهذه الطريقة. كنصاوب الورقة وكندير ال merlan من الفوق، كنسدها وكندخلها طيب. بالنسبة لي الا بغيتو الطريقة ديال العمارة ديالها وديال الزواق ديالها نخليها لكم في فيديو بوحدو، وبالصحه والراحة.